Salam alaikum. On va faire le contrôle de l'évolution du système chimique. Après avoir étudié la réaction d'estérification, c'est la synthèse des esters, et la réaction inverse, c'est une réaction d'hydrolyse des esters, on a vu que ces deux réactions sont lentes et limitées. Donc, في هذا الدرس ديالنا غنديروا الكونترول، بغينا نردوها عوض lente et limitée. قلنا lente et limitée. Les deux réactions, les deux sens. Lente في الدرس ديالنا بغينا نديروا الكونترول، بغينا نردوها فيتيس كبيره، بغينا نكبروا لا فيتيس، بغينا نردوها رابيد. Pour qu'il soit rapide, خصنا نكبروا لا فيتيس. قلنا عندنا deux facteurs اللي هما la température. La température, قلنا غنديروا un chauffage à reflux. نفكركم في chauffage à reflux. Chauffage pour augmenter la vitesse, reflux pour ne pas perdre la matière. وفي الثانية درنا un catalyseur. Catalyseur اللي درنا ال H+. Le H+, درنا ال H2SO4. Donc le catalyseur pour augmenter قلنا la vitesse. إلا كان الكاتاليزور مع la solution il forme une phase تتسمى homogène. إلا كان plus qu'une phase يتسمى hétérogène. Donc هذه باش نردوها لونط. سورتو عندنا حنا هنا بغينا نردوها عوض ليميتي، بغينا نردوها رابيد. شكون اللي تيحكم عليها ليميتي ولا رابيد؟ هو الروندومون. هنا الروندومون إلي ستريكتومون انفيريور ا 1. نفكركم في لي روندومون، قلنا الروندومون ملي تيكون عندنا ان الكول بريمير تيكون تقريبا لي دو تيير، دونك 67%. ملي تيكون الكول سكوندير ما بين 50 حتى 60%. ملي تيكون الكول تيرسيير تتكون ما بين 5 6%. دونك الا بغيت نردها رابيد اشنو غندير؟ غادي نردوها رابيد. قلنا on va ajouter l'un des réactifs ou bien éliminer l'un des produits. دابا غادي نردوها رابيد en faisant un changement de l'un des réactifs ou bien un changement de l'un des produits. دونك نتوكلوا على الله. دونك لو شونجمون اللي غندير اليوم واحد هو غادي نبدل لاسيد بليس الكول تعطينا استر بليس لو. غادي نبدل لاسيد بانيدريد داسيد. انيدريد داسيد. اشنو هو الانيدريد داسيد؟ هو RCOOR ونخليو الكول بلاصتو R'OH. لا رياكسيون غتولي او ليو باش تكون لونت غتولي رابيد ولا بلو رابيد على الاولى، وباش تكون ليميتي غتولي توتال. غادي يولي عندي سهم واحد هنا. دونك قلت لكم في الدرس هاد الاو غنحطها مع هاد الاو، بمعنى هاد الاو غادي نلصقها هنا. اش غتولي؟ غادي نكتب هادي عاديه، غتولي عندي RCO. ملي غادي نلحق لهاد الاو نكتب هادي OR'. هو ليستير. دونك اون في السينتيز ديال ليستير. اش بقى عندي؟ RCO و R'. بقات عندي RCOOH. هذا راه سي ان اسيد مقلوبه RCOOH. هذا راه هو هذا سي الميم. دونك اشنو درنا هنا؟ on a formé un ester plus un acide. L'ester مع l'acide ce sont des isomères donc de même famille. Ils ne réagissent pas ولا ما تكونش réaction entre eux. دونك الا ما كانتش رياكسيون دونك ما كايناش رياكسيون انفيرس. بار كونتر هنا شكون يخليها هادي تكون ليميتي؟ لا رياكسيون دو ستيريفيكاسيون شكون يخليها تكون ليميتي؟ سي لا رياكسيون ريسيبروك انتر لو اي ليستير. هنا ما عنديش ليستير. دونك باش ردينا هادي بلو رابيد il n'y a pas formation d'eau mais il y a formation de l'acide. دونك هي ولات توتال، ولات تتكب في جهه وحده بحال هكا. بار كونتر هادي لا، هادي لقيت اللي كان عامر هذا وتيخوا هنا تيكب، لقيت اللي تيكب ان فوا تتلحق واحد لا ليميت تتسمى ان اكيليبر شيميك. دونك لا رياكسيون الاولى هي هذه. لا رياكسيون الثانيه اشنو غندير؟ ناخذ مثال. دونك هذا سي ان انيدريد بلس الكول غادي يعطينا استر بلس اسيد. التسميه راه حنا درناها. المثال الثاني شنو هو؟ المثال الثاني هو لا رياكسيون في لو سونس الاخر. لا رياكسيون في لو سونس الاخر سميناها l'hydrolyse d'un ester. Donc on va changer l'eau
اون ليدروكسيد وغتولي عندي ار سي او او ار بريم او ليو دو لو غنديرو الاش او موان. غادي نكتب لا رياكسيون في هاد لو سونس. هادي تتسمى هيدروليز، نقدر نسميها هيدروليز دون ان ميليو بازيك. دونك اش تعطينا او ليو باش ما تعطيني لاسيد، هادي سيتين باز غتعطيني لا باز كونجيغي ديال لاسيد ار سي او او موان. هذا تيتسمى ايون كاربوكسيلات، هو الصابون، سي لو صابون. دونك لا رياكسيون تتسمى سابونيفيكاسيون. اشنو وقع عندي هنا؟ هاد الاو موان حطيتها هنا، بقات الاو ار بريم مع هاد الاش بلس ار بريم او اش. دونك عطاتني الكول او ليو باش ما تعطيني لاسيد عطاتني لا باز كونجيغي ديالو اللي تتسمى ايون كاربوكسيلات. هاد الكول مع الكول سيتين باز مع لا باز ما تيتفاعلوش. دونك سي نيا با د رياكسيون با د رياكسيون دون لو سونس انفيرس، وخلاتها تكون سيتين رياكسيون اللي غادي تكون حتى هي توتال اي بلو رابيد. وهذا هو الصابون. الصابون باش يتكون هذا الصابون؟ هذا الصابون ديما تتكون فيه هاد الار هاد الار نديروها سي غتكون عندي بحال هكا، وغادي يكون عندي واحد لا تيت اللي تيكون مواه، وهذا غادي يكون لو صابون. هذا تيحب الماء، دونك اش غنقولوا تيحب الماء، هيدروفيل. دونك سي ان هيدروفيل يحب الماء، وهذا يكره الماء، هيدروفوب. بمعنى الا درت لو هنا هاد لاطيط غادي يكون لداخل وهذا هنا، وهذه هي ديك الرغوه ديال الصابون. العكس الا درت في الزيت دابا، الا درت هنا ويل اشنو غادي يكون؟ هذا تيحب الويل، دونك ليبوفيل، وهذا يكره الزيت تيتسمى ليبوفوب. واش غتعطينا؟ الزيت غادي تكون ديك الرغوه لداخل والراس هنا، بمعنى في الزيت ما تتكونش الرغوه. دونك غروسو مودو اشنو درنا؟ عندي 4 رياكسيون في لي دو لوسون. رياكسيون 1 اللي تتعطينا استيريفيكاسيون ابارتير د لاسيد لالكول، تعطينا استير بلس او. قلنا هاد الكا ديال هاد لا رياكسيون الماء تيتكتب ماشي واحده فوا ليستير على لاسيد كاربوكسيليك فوا الكول. هادي سيتين رياكسيون لي ليميتي، قلنا ليميتي او لونت. ولا رياكسيون انفيرس ديالها اللي هي ليستيريفيكاسيون حتى هي ليميتي لونت، بغينا نردوها رابيد اي توتال. دونك اون شونجي لاسيد بار شونجينا لاسيد باش شونجينا لاسيد عادو بلا نصرجين بار لانيدريد داسيد، ياك؟ ملي شونجينا لاسيد بار انيدريد داسيد عطاتني هنا لاسيد وعطاتني هنا ليستير. سيتين رياكسيون لي توتال اي رابيد. وفي لو سونس الاخر اشنو درنا؟ اون شونجي لو بار الهيدروكسيد اللي سميناها سابونيفيكاسيون ورديناها رابيد اي توتال. والسلام عليكم. حتى لهنا نهايه الشيمي تاع البكالوريا كامله.